موضة les blazers متاع السنة نعرفوها tout de suite في Tendance Plus. Tendance Plus. Tendance Plus. En fait ال blazer ولات حاجة indispensable في لبستنا، تعطينا ك touche sport chic. الحقيقة قبل كانت البلازير والا ال veste حاجة كلاسيك لبسوها مع ensemble مع talon، حاجة posée. تو ولينا نجمو نلبسو البلازير مع jean، t-shirt، espadrille، وهكا يبدا look نا sport chic. Donc اليوم مع بعضنا باش نعرفوا موضة les blazers نتاع سنة. les blazers سنة نلقاو ال blazer boutonnage croisé avec poche والا من غير poche، نلقاو زاده les blazers cape avec poche، نلقاو زاده les blazers coupe droite تقعد معنا سنة، les blazers crop texturé معناتها البلازير قصيرة que ce soit ال manche نتاعها طويلة والا ال manche تبدا نص يد، نلقاو زاده les blazers longs يقعدوا كالعادة معنا، les vestes croisées que ce soit ajustées والا oversize، نلقاو زاده سنة les blazers bi-matières، وفي les couleurs سنة جاو بالالوان، نلقاو blazer jaune، vert، rose، mauve، bleu، orangé. Donc عندكم برشا choix في les couleurs نتاع les blazers سنة، وكالعادة bien sûr تقعد معانا les blazers noir، beige والا blanc. لازمه حاجة لازمه و basique تطلع على كل شيء ولازمه في les garde-robes نتاعنا. وهذه كانت Tendance Plus لليوم. Tendance Plus. Tendance Plus. النساء طويل كيفاش نلبسو باش نبداو stylées ونحطو بدنا en valeur tout de suite في astuce mode. Astuce mode. Donc اذا كنت من نساء طويل خليك عندك ثقة في روحك، ولازم زاده تعرف كيفاش تلبس وتحط بدنك en valeur. اول حاجة نحاولوا نبعدوا على اللبسه والدبش الواسع، ال total look الواسع à éviter. Donc نجموا نلبسوا pantalon large ومع حاجة من فوق cintrée، والا pull والا chemise oversize ونلبسوا معاهم un pantalon يبدا cintré، وهكا نبعدوا على ال total look large. النساء طويل زاده نجمو نلبسو matière تبدا imprimée والا à rayures horizontales، ونبعدو على اللبسه اللي فيها les rayures verticales خاطر تزيد ظهر البدن طويل. الالوان الزاهيه les couleurs vives تجي حلوة زاده للنساء طويل. نبعدو على ال total look large ونحاولو نبعدو زاده على ال monocolore في ال total look نتاعنا، نبعدو على الالوان اللي نلبسو من فوق ومن لوطه même couleur. Au minimum في لبستنا لازم تكون ثم زوز الوان، ونجمو نلبسو الالوان و surtout les couleurs vives تجي مزيانه برشا وتحط بدنا en valeur. وهذه كانت نصيحتنا لليوم في astuce mode. Astuce mode. كيفاش نطولوا شعرنا في اسرع وقت نعرفوها مع بعضنا tout de suite في astuce bio. Astuce bio. زينة المرأة في شعرها كما يقولوا الناس بكري، وثم برشا نساء والا بنات يحسوا شعرها ما يطولش في ساعة، والا تقول لك ما حبش شعري يطول. اليوم مع بعضنا باش نلقاو الحل. Donc عندنا زيت جوز الهند اللي هو من احسن الزيوت لتطويل الشعر ويحسن زاده من qualité نتاع الشعر. زيت جوز الهند به برشا فيه البروتينات الاساسية والدهون اللي تعزز نمو الشعر وتقوي الجذور. نلقاو زاده زيت السمسم به برشا للشعر، فيه برشا فوائد، فيه vitamine E والمغنيسيوم، وبه برشا لمشاكل الشعر و surtout للتطويل. زيت الخروع زاده من احسن الزيوت لتطويل الشعر والكثافه زاده. ما ننساوش زيت الزيتونه اللي نلقاوه في كل دار، به برشا لتطويل الشعر، فيه vitamine E وبرشا فوائد اخرى ويحسن من qualité نتاع الشعر. Donc هذم زيوت باهين برشا لتطويل الشعر ويغذيو فروه الراس. زاده ننصحكم bain d'huile كل جمعه minimum 4 سوايع نخليوه في شعرنا وبعد نغسلو، يغذي شعرتنا ونغذيو فروه الراس زاده. وهذه كانت astuce bio لليوم. Astuce bio.